السلام عليكم اخوان. بزاف اللي تيقول لك المرسيدس، كل مره تيركب المرسيدس اكتروس ما تعرفش منين يخدم الفريغو. واخا تيجي لهنا تيدوكر هاد اللعيبه هي. ها دابا انا مخدمو انا غنوريكم. تيجيك واحد اللعيبه هنا هاكا دابا نطفي. ها انا واخا ندوكر هادو ما تيخدمش كما تشوفوا. تيقول كيفاش هاد الفريكو ما خدامش. واخا هو دوكرو كاع داكشي ليه بس تخدم فريكو مزيان. انا غنوريكم اللعيبه اللي تتمشي لهادي كاع. هنا خاصك تفرك كاع. هاكو دابا مركبت عليها هاكو خدم. شفتو هاكو دابا نطفي ودابا ندوكر غنخدم. يعني دايما هادي راه ديالي تخدمو. ايوا السلام عليكم.